اوه، مو انت اللي بتسلم يعني؟ لا، انت اللي تسلم. طيب، السلام عليكم. الحلقة الثانية من ماينزي مع ريان. هلا. الحلقة الماضية كنا في المدينة هذه. مهم. اللي كنا الحلقة اللي كنا نايمين فيها طبعا. نايمين نسجل. إيه. احنا مرة. كنا في المدينة هذه وطلعنا بالاشياء اللي في ال inventory حقتنا. طبعا دخلنا هنا وقعدنا نلعب شوي بدون تصوير، جمعنا شوية اكل وشوية ما اشياء. فاتكم شيء، بس يعني اشياء بسيطة. ايه، في الشستات. فالان بنروح المدينة اللي هنا جنبنا، في مدينة هنا في الخريطة. طبعا راح نحط ان شاء الله في ال description الخريطة حقت ال map او حقت ال game نفسه للي يبغى يلعبون، بتفيدكم مرة. يعني فادتنا انا وفارس مرة مرة كثير، كنا جاهلين قبلها، لكن الحين عرفنا وين نروح وين نتجه وين نرجع. عندنا خطط يعني. yep، لان شفنا في الخريطة برضو شيء، مدينة اسمها مدري ايش farming او farm، فنتوقع لل farm، إيه. نتوقع ان فيها اشياء اكل، يعني اغراض اكل وكذا ان شاء الله، يعني لعل وعسى. okay. اوه، يبغى لي اشرب. انتبه للماي حقتك. ما عليك. هذه مدينة هذه صح؟ هي المفروض ان هذه ايه. yep، هذه، بس خلينا نشوف ال loading chunk. ودي، ايوه، اوه، هنا وش PvP is enabled. اما عاد. يا شوف، اقرا. شو مكتوب؟ PvP. الحك بعد، شوف شوف. enable شلون يعني؟ يعني بعد الخط الاحمر ذا ال PvP enabled، يعني عند اقدر الناس. اضربك. wow، PvP enable، good luck، wow. ترى راح نخاطر. okay. يلا لما اوه، wow، انتبه. دخلنا لا فينيس. نضرب بعض، ايه. فايفنس. هذه فايفنز مدري فيفنز. شوف، اذا لقينا احد نقدر نضرب ذا عاديين صح؟ ايه، الحين نضرب بعض. يو لا. يعني يمدينا نجيب اكل، يعني survival game. يلا يلا يلا، ما عليك ما عليك، زل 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 زل، انا جبت من جلد الحين. والله توقعتها سلام، الحين ما في سلام يا حبيبي. في زومبي هنا على okay، طاري زومبي. السلام يعني. آه. هنا بدل lag ولا عندي بس انا؟ شو امه ذا؟ الو. هلا هلا. لقلق عندي قبل شوي. okay، انا قاعدين يجلدون بزيادة ترى. اوه، okay، عندي lag انا. خلينا نشوف. instant health، كويس. اوه، قاعد اركض انا. اوه، melon، تفاح. okay. instant health. حلو حلو، اذا معك زيادة instant health اعطني، ترى جايك واحد، انتبه. أوب أوب أوب. لا، ناوييني كلهم ناوييني. اوه، نزل شيء. تدمج انت. هم قاعدين يدمجوني بزيادة. طيب يلا خلنا ندخل شو المدينة. في ذا؟ أوه، أنت جاء يكون الليل. في احد مشفت ولا شيء؟ يا الليل، انتبه من ال shiny toe. في وش ناس shiny toe؟ اسمهم shiny toe، لابسين اللي لابسين boot مطور gold. okay، زومبي هم يعني؟ اللي ايه، اللي يسوون teleport. ما قد قابلت احد؟ لا. منهم؟ شفت كيف؟ ايوه، ايه، ضربات بس صوت. من هذا؟ bug غريب يجي هنا. هنا في تستات، في pickaxe، حلو، ايوه. قبضت في في helmet لي، الراس. okay. okay، هنا في تستات حلوة. okay، melon، كفو كفو، نحتاج اكل مرة. اسهم، okay، كفو مرة، حلو. اطلع فوق. اوه، هنا احسن شيء هنا انه ما في احد، ما في زحمة. في بيكاكسات اذا تبي يعني. ايوه، في hoe. okay، طيب، انا كان عندي ناخذ ثلاثة hoe. hoe. ابي ما hoe انا عشان بعد شوي لما نروح okay، خله معك اجل. البتاع هذه حقت ال farm. مهم. انا عندي brick هنا ما راح استفيد منها، برميها. okay، خل هذا معانا، ما في احد هنا. ال brick ما اتوقع منه الا لها ما فائدة، منه بس فايدة. انك ترمي على الزومبي. مو ترمي عليه، ترمي بعيد عشان يلحقها يعني. والله monkey. تقريبا، yep. تحت ال chest اللي هنا، okay. ايه، فتحت. طيب، أه، عندك تحتاج شيء bow؟ ودك تطبخ ولا؟ ايه، عندي bow. أشياء. عندي bow. ابغى اطبخ في مويه او في اغلي أحد؟ مويه. okay، انا ما في شيء، بس خلينا نرميه عشان ترسبن الشستات. والله كويس انها تكون اوه، روعتني، الله يرجك، شلون رحت هناك بسرعة؟ يموت. يا. وين كنت؟ جوا البيت نفسه، واسمع صوت زومبي لين بكره. طيب، خلينا نطلع كذا. سكر الباب. اوه، داخل المبنى. okay، هاجموك؟ اخ، لا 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 لا، انا داخل على اساس انه برا وبسكر الباب، طلع داخل ولد الذين. okay، هذا انت والله عندك شتات لين بكره. وش؟ ايه، في تشتات وفي روس غريبة يا رجل، تخوف. okay. كويت. قاعد يكسر الباب. ايه، حطيت. اكسره. جاك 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 جاك. انت ما عليك. طلع. اوه، في تشتات فوق. وينه؟ okay، تفاح. أيوة، جزر. اختفى. ملن من عندي 6 ملن الان. حلو حلو، مرة كويس. ما اتوقع راح اجوع، وعندي تفاحتين وسمكه واحدة. كويس كويس. okay، ال food كويسين الحين، يلا. كم عندك؟ اوه، لعن ابليس. لا لا لا. بي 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 بي. اوه. اوه. wow. حلو. okay، GG. امسك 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 امسك. تعال، انت عندك wheat صح؟ عندي كثير. وش wheat؟ wheat. لا. okay، نحتاج شيء مهم، بس خبز صح؟ خبز وكوكيز، نقدر نسوي 8 كوكيز. وعلى فكرة كل كوكيز او اي شيء تاكله ترى ما يزودك hunger، بس يزودك برضو من قلوب اللاعب. يعني اذا كنت كل اكله تزودك شيء، يعني ظاهر نص heart بس، شيء زي كذا يعني. الظاهر yep. الحين وجهتنا صح؟ وجهتنا صح إيه، بس المدينة ذي والله يبغالنا نرجع لها بعدين. اي، لان فاضية وفيها chest ات، فهمت؟ إيه، افضل فيها شيء في اللعبة chest ات. انها ترسم chest ات من جديد وباشياء جديدة. مو اشياء جديدة لكن اشياء جديدة. حلو في الموضوع انه ما في احد في بعد ال PvP. اي، كلهم قابطين هناك. إيه. بس يا خوفي نلاقي الحين في ال armor iron. اي والله اني توني بقولها، اخاف يجي واحد كذا في ال armor iron وسيفه diamond sharpness ولا شيء. لانه أنا ما في أدري. كهوف ترى في الخريطة، انا قريت كم cave. كم كلمة cave زي. okay، هذه الثانية. يا خوفي فيه والله. لا، احنا قلنا نمر هذه رنفرو. والله ما ادري، هذا الحين تقول خرابه؟ المفروض يطلع الاسم. لا لا، مو هذه. شوف الزومبي، شوف الزومبي. وينه؟ شوف الزامن ذا، يلا يموت ولا يقلع ابليس. شوف شوف، صار لي شيء غريب انا. ايه، وش اللي طيرك؟ ما ادري، thank you، thanks to مدري وشو، جاك شيء كذا. thanks to ايه to plays a lot to for ثواني. either recent purchase to support. شكله تبرع لهم، ايوه. اما عاد. ايه، شكله سوى donate او شيء. طيب كان okay، خلينا ندخل المبنى هذا. open secret، اوه. رميته، ذا كان عندي واحد رميته. اللي هو button. ال button إيه، سوالي زحمة. اما عاد والله عندي اثنين. هلا معك، يمكن نستفيد. والله يا ال food انا مضبط وضعي فيه. كويس، انت لقيت فوق؟ في melon هنا، لا يكون يمدينا، ما يمدينا اكسرها. هنا في crafting اذا تحتاج، هنا في chest ما في شيء. جايك انا جايك. chest brick. اي، انا هنا لاني اخذت انا بجرب brick بعد شوي. يلا مشينا؟ يلا خلينا let's go. نجرب ال brick. يا جيب ال brick. واحد منا يرميها. وين عشان ما أصلاً؟ نضيع الا في حالة لقينا واحد يعني. okay، انا برمي اول شيء. يا اخي، تمشي بين الاشجار شيء يخوف. ايوه. ايش؟ شوف ال portal. لا، بس بجيك اصبر. to the north. اوه، ها نروح؟ ما ادري والله، ما ادري ايش يصير. يقول لي الى ال اساسا ما يخليك north. تمشي، شوف ما يخليك تمشي. طيب ودك نروح؟ انت يمديك تدخل ولا لا؟ يمدي، ايوه. عندك بوابه ادخل. لحالك يعني؟ ايش شوف، لاني انا ساحبها. okay، خلينا ندخل مع بعض، يلا. يلا 3 2 1 جو. اختفى. الله. لا لا، nether. بس كذا يعني، بس يقول لك مرة to the nether north. وناس. يلا يلا، ايوه. الحين يلا من جد. okay. okay، بعد ال glass. درينا إنه entering enable. the north، الظاهر نفسه ما تغير مكاننا. ايه، كم نسيته بس. اوه، المطر مرة شيء غبي. my throat feels. okay، يبغى لي اشرب مويه. هذه ال deserts يبغى لنا نلف يسار زيادة. انت قاعد تشوف ال desert؟ desert؟ اي يمين، تشوف انت يمينك؟ yeah قاعد تشوف. يبغى لنا إيه، نروح يسار يعني. يسار شوي. ايوه، هنا فيه okay. في اكشن. اي في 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 نور. خيم. هذه أشياء الظاهر ممكن لا، مو ال ruined، لا. okay. هذه Survivor survivors كان، اي هذه شفتها في الخريطة. كيف؟ أيوة. فيها نفس health لو. okay حلو. هذه كانت جنب رينفيو، اسمها رينفيو؟ لا، رينفرو. كانت هنا رينفرو. يعني ودي سيدا. نقابل واحد يا اخي، ودي ناخذ اغراضه. اي بس ما ودك نموت بعد. من جد المطر غثيث. ودك نوقف لين ما نوصل؟ والله افضل. اي أقول. لين ما نوصل سيدا، ايه yeah. okay. يلا ثواني وارجع لكم. okay، ما وصلنا في بس سفينة وصلنا. هنا. في شيء هنا، معلم تاريخي، سفينة. سفينة طيب، صراحة خلنا ندخل وردي. السفينة. What. بس ترى لو تشوف النهر هذا هو النهر اللي اليوم قلنا ان نعديه، صح؟ ايه شوفه. اجل هذا هو، صح. يعني لو نعدي النهر نروح سيده من هنا راح طيب ودك ندخل السفينة اول، صح؟ Yep. Click XP shop once you leave you have logged in you can earn XP by playing or okay. عليه. يبغون فلوس فلوس. Okay يلا go. طيب دقيقة، كيف ندخلها ذي؟ مع البحر. يمكن نلقى سلم ولا شيء. صار game دفني. دفك؟ ايه. بعيد يا اخي، ما عندي سنارة. Okay اتوقع ان شاء الله. ما اتوقع في شيء. الا في في سلم، بس ما اتوقع داخلها يعني chest ات. حرام عليك، كله فيه اكيد يعني. طبعا طبعا. يلا خلينا نطلع. المطر هذا لو يروح بس يسوي. في crafting كل مكان، وهذا chest فيه pickaxe ممكن نبيعه. ننزل تحت. هنا في anvil نحتاجها. اوه اكل. Okay حلو حلو. في هنا chest، pickaxe. Okay في شيء فوق هنا؟ لا. يعني حصلنا فيها اكل. خلاص كويس. يلا طبينا. هجينا هجينا، يلا go. من هذه الجهة. هوبا. ليش كذا انا قاعد؟ فيك؟ Okay. الاشجار اللي هناك خطيرة يا اخي، ايش فيني انا قلت كذا الاشجار. الاشجار. ايه قلت الاشجار. الاشجار اللي هناك والله رهيب مرة، صح؟ وين اللي هناك؟ هناك ولا ما تشوفها؟ الا لا شوف، بس المطر مخرب كل شيء يا رجل. تقول انا راح اركض و وين رايح انت؟ هناك هو. بروح ال farm land حقتنا. Okay اكيد هناك اصلا. اي اكيد اكيد ما عليك. كم قاعد اركض ما بديت اجوع، بديت اعطش. الحين الواحد ولا صح ما له دخل. خلاص خلاص خلينا نمشي بس. اي هذه ال farm land قدامك يمين. الله بس ما فيها شيء زي ما قلت لك، شفت؟ فيها dead bush. طيب شنو نبغى بال dead bush؟ Bush. Dead bush. طيب خلينا نروح. اعطيتني النظرة انت. نروح نشوف ال chest ات يمكن نلاقي فيها. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. Wheat. لان شوف وين ال hoe اللي معي؟ خلينا نجرب دقيقة. شو تسوي يعني؟ ما يصير شيء. تقول can be used to harvest crops. اي شفت؟ ايش قول؟ بال hoe نقدر تكسر نشيل الاشياء ال wheat اللي مزروع. اي من كفو. بس ما قد قابلنا wheat. Organic items يعني لو الظاهر ال hay bales لا يكون. خلينا بجرب عليه ذي. سمعت صوت؟ لا ما راح ما راح. اوه سيف. Okay سيف عادي. يعني خلينا ندور مثلا شو اسمه اللي هو ال hay bales مثلا. اوه تشيلها وتسوي فيها كفو. ما ادري اقول خلينا نجرب عليها يعني. اتوقع الحين كني لمحته. يا الله ال zombies عندي يلقلقون بشكل. يعني المطر مرة شيء سيء. طب خلينا في sign هنا. Okay خلينا ندخل. خلينا نقرا ال sign. اوه هنا في مليون اسمها hay bales. ايه هذا يلا يلا خلينا نجرب. يلا يا رب يا رب مع animator. شوف. Yep ما يمدي في زومبي. في زومبي وراك وراك وراك. Okay. في chest ات هنا خلينا نشوف. ال chest ات هذه. Okay apple. اوه اخيرا. وشو؟ لقيت ذي شو اسمه؟ مشروم الابيض البني. جميل جميل. فك الازمة يا رجل. طيب انا قاعد ارمي ال glass bottles وراح نحتاجها بعدين. طيب يعني هذا بس راح يشيل لك ال wheat المزروع من نفس ال map. Okay. اذا كان في wheat مزروع نقدر نشيل ال wheat. اوه ايش؟ يمدينا نشيل seed؟ Seed. جرب. جرب. لا. لا ما يمدي. Okay وش هذا المبنى؟ اخ طيب يمدينا نشيل dead bush، ما ادري ايش ابي في ال dead bush لكن ولا يمدي ال dead bush. Okay. ولا okay. Okay حلو حلو. احنا معك قلنا في شيء بعد ال farms ولا إن ول نعدي ول ول نروح ول له. ول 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 ول. فيك فيك، وينك وينك وينك؟ خلاص موته، جاني كذا مسرع داس. Okay بس. طيب خلينا نفتح كتاب ال recipes، وينه؟ الكتاب اللي يعلمك الاشياء، خلينا نشوف. اوه في واحد هنا معاه chain. تروح chain؟ والله لو ايه طيح لي ال chain بس يكون رهيب. طيح لي helmet leather. مستحيل الظاهر يطيح فيه كويس. يبغى في ال leather يعني. تدري عنهم. طيب خلينا نشوف الاشياء هذه. طيب سمك نطبخ. اي والله يبغى لي اطبخ السمك اللي معي، تصدق؟ Okay اطبخ صح. نبي chest ات، خلينا نشوف اذا فيها شيء. كفو wheat مرة. يفيدنا فيه والله شيء. اخيرا. إيه، اخيرا بريك. راح المطر. جينا نسوي ترى سناره. سناره وش فايده؟ ما حاولت اقراها ما فهمت. سناره اي ما يقول لك تقدر ترميها في مكان وتتعلق يعني. اوهو. مكان عالي وتتعلق منه. فهمت علي ولا قاعد تسأل؟ لا فهمتك. كنت تفيدنا في الجبال وشيء زي في كذا. ores. اوه تصدق يمديك تسوي chain armor؟ إيه، انا اشوف شفته في هذا البتاع. chain armor في لكن iron، وين في تجيب أشياء. هذا الشيء؟ ال iron bars؟ Yep ال iron bars. كأني لقيت في كأننا شفنا iron bars اكثر من مرة. شفناها كذا في المباني ولا؟ Okay ولا بس ما يتهيألي. يمديك تكسرها. طيب يمديك تكسرها pickaxe stone. واذا كسرتها هل تطلع لك هي نفسها ولا لا؟ ما ادري بس يعني اكيد. طيب ودك ايش؟ نحول مدينة ثانية؟ ايه نشوف الخريطة ولا الوقت اساسا كيف الوقت؟ والله ما ادري. ما ادري ودك نشوف طيب ايش رايك الان نروح نشوف وش المدينة اللي نروح لها في الخريطة؟ ايوه في نفس الوقت نشيك الوقت. Okay طيب خلاص شويات ونرجع لكم. نفتح ال chest هذا ما في شيء. يلا ثواني يلا. Okay لقينا انا ومستر ريان في الخريطة طبعا. معتمدين على الخريطة اكثر شيء في الحياة. لقينا camp. Camp. مكان ناس ماتوا ما ادري ايش صار فيهم. سمعت ايش قلت؟ قلت احسن لك لا تسمع. اخ ما سمعت والله بس يلا. يا اخي المفروض الانهار تكون المويه على طول صافية. لا ولا؟ وين؟ ما تشوف إلا. ال dirt اللي تحت التراب طين؟ اي بس برضو يعني لا، ناس لا، يشربون لا. من الانهار. لا معليش. لا معليش، يشربون لا من لا الأنهار لا لو على طول. سمحت لو سمحت. كلام غير منطقي كلامك ابدا يعني. شوف ال ravine يا عيني. هذا ال ravine؟ اوه okay. Wow. هلا والله فيها اغراض لين بكره. امشي خلينا ننزل نشيك. يلا ترى في في واحد ستيف جاي هنا. هنا يكون في علمك. قاعد مين؟ تشوف كوب منطوله واشياء، فانتبه اي شخص. يا خلينا نشوف في gold. اصبر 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 على طول بيضرب. شفت؟ فتح شيء تحت. في clay، اصبر خلينا ناخذ ال clay. خذ ال clay. لا. اصبر اصبر هدي، هنا في نزله. في iron، في cobblestone. أوه، لا. حلوين. اصبر. فيك. اضرب اضرب. طيب بس في هذا okay. Wow مرة سعادة. Chest فاضي. فاضي؟ إيه. طيب في شيء هنا كويس يمدينا ايش؟ نجمع اللي هو ال coal هذا. Okay. حلو. عشان ونطبخ. نطبخ. هي في iron هنا. نقول ان شاء الله يعطينا اشياء كويسة. في iron بس يقول لي يو كانت. يقول لي يو كانت بريك كول اور، الظاهر لاني خشب. انا برضو، انا لا، طيب انا stone، يقول يو كانت بريك ايرون اور. اجل. ها. في هنا iron bars. Okay انا شفت chest هنا. برضو يو كانت بريك ايرون فنس. طيب في بوابة هنا ما في button؟ ها، في ايش أشياء دعوة؟ اي جيب والله حرام. ال button اللي معك جيبه. Okay. اتوقع هنا نقدر Secret door. ايه secret door. وين كنت فوق تحت؟ انا جالس باخذ chest هنا عند وراك. اللافا. Okay. طيب خلينا نشوف فوق في شيء فوق؟ Okay ما في شيء. خلنا نراقب. غريبة ما قابلنا أحد. ما ادري، يمكن زي ما قلت خايفين وممكن. اتوقع انا وريان بين الحلقة هذه والحلقة الجاية راح نقعد هنا ونجمع لنا iron ونجمع لنا الاشياء الحلوة هذه. Okay وين ضبط ال secret وضعنا. Door؟ هنا تعال. حط ال button، ما ادري، حطه هنا يعني. والله مرة سعادة. روح. في pressure، اما كذا فاضي بس في anvil. احرق اغراض ما تحتاجها. ما راح تفيدنا ال anvil. ما عليك، ما هي button ثاني يمدينا نكسره؟ صدق. لا. قبل ما تكسر، لا اصبر، انا احط هذا في ال anvil لانه ما راح استفيد منه. عندي bow بعد، خلينا نشيله. اوه كفو، عندي الحين مويه لين بكره، يمدينا نطبخها هنا ونضبط وضعنا. اي والله صح، خلنا كويس. ال ravine ترى ما مره ترى مش سيء، صحيح انه ما كاننا قرية عادية، لكن يعني خلينا بشوف هنا. okay، هنا ما في شيء. فوق murky في شيء؟ هنا في water. chest ات respawn ت. هاك هاك هاك. okay، give me give me. okay، هنا في زومبي. okay، برا ما في شيء تقريبا، بس ال camp هذا الخيمتين. يبغانا نشوف الخريطة تروح على طول تكسر. هذا اللي غابني بالاشياء هذه، ما وشو؟ ما تروح. يعني لا، بعض الاشياء اللي ما تتشابك مع بعض. ايه. مع انه نفس الصنف لكن. انا الان يمديني اسوي لي boots. boots ايش؟ ايوه، انت رميت ال ايه، انا. okay. عندك boots ايش؟ Leather. ما كان قلت لي؟ طيب، كان عندي وين كثير كنت اصلحها البعض. okay، no problem. في زومبي هنا. تعال، انت يوم شيكت على الوقت كم كان؟ خلاص ننهي الحين، 17 دقيقة كان. حلو، يعني مع كذا يمكن 20 دقيقة مرة مناسب. طيب، وش الخطة للحلقة الجاية؟ الخطة الحلقة الجاية على حسب الخريطة يعني. احنا وين الحين؟ احنا كيف وين؟ وين في اي مدينة احنا؟ او ال ravine هذا وين كان فيه؟ هذا اصبر، هذا ال farm. كيف وين كان فيه؟ إحنا في جنب okay. ال farm. شفت إيه، ال ravine. شوف في في شيء؟ في مدينة قاعد صفراء، يحميك. في مدينة صفراء. كبيرة مرة يعني ولا؟ لا، مرة صغيرة. في، اصبر خلينا نشوف ذي. ايش رايك نروح ال temple اللي في ال desert؟ قريب منه ترى. okay طيب، okay. لا. قاعد لا. اسمع لا. صوت. ايه قاعد chain، نزل لي chain ولا؟ ما ادري. لا، انا قاعد اتخيل. ال temple ترى بعيد عنا. اتخيل اشياء. في عندنا cave، في cave هنا، cave castle او هذا شفت هذه وين كنت؟ تعال ناظر هذه. هنا جوا هذا ترى في cave. في كهف؟ yep. المشكلة كيف نكسر اذا ما فيه اللي هو ما يهم ترى، مو شرط ان نكسر الاشياء، يعني ممكن نحصل فيها chest ات زي اليوم. صح. تفيدنا يعني اشياء secret ما ادري ايش. طيب وين ال button هنا؟ ليش شلت ال button؟ ما شلته. يعني راح. اما راح. ايه، لفترة معينة يروح. يمكن فترة. هو كاتب لك 6 minute ولا؟ 30 ثانية. اوه. يعني يا تدخل يا راحت عليك. جميل جميل جدا، لانه يبغى لي اطبخ السمك اللي معي بس. okay، هذا اللي كان عندنا هذه الحلقة. yep. اتمنى عجبتكم، يا ريت ما تنسون ال like واكتبوا لنا، علمونا عاد في ال comment، احنا جديدين اللعبة هذه. إذا علمونا ايش عندكم الحركات خبرة يعني. خبرتكم. اشياء تفيدنا ما ادري ايش، مدن جامدة فيها اكل، مدن دايم تكون فيها وفيها اغراض حلوة، قولوا لنا عشان نستفيد منها، وبرضه نشكركم في المقاطع يعني. yep. بس شكرا على المشاهدة، مع السلامة. في واحد طب عليه. ذبحناه. طب عليه. اصبر نصورها. ثاني، ايه، صور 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 صور. يلا يلا. ثاني ثاني ثاني. okay، هذه اللقطة راح تكون في نهاية الحلقة. يلا يلا، بديت انا. يلا يلا. قول له team، قول له team. okay. team. okay، عليه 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 عليه. والله معك bow، معك bow. ما يبغى. عطى bow. اعطيت. صحيح، اعطيت واحدة. انا بطب بركض واطب عليه. يلا يلا يلا، عليه عليه فارس. تم الجلد. الجلد الجلد، حرام عليك. لا. قريب منك. والله ما ادري، لان ما دريت انه بيوقف كذا. ما عليه ما عليه ما عليه، دحس وراه. أعطيه تكفى لا بال bow، يروح. أعطيه بال bow. okay. اعطيته، لا. ما عليه ما عليه، نقصني بس قلب ونص ترى، يمكن okay، باقي له شوي. حاول حاول تقفز من بعيد. اعطيه بال bow. طب كبير. okay، لا لا لا. GG GG. اوف اوف، ال health اللي عندي. شوف ال health، شوف أيوة، ال health، هذا هو مسكين. lol lol. والله. wow، والله مسكين. okay. نقول له GG مسكين. دقيقة. والله مسكين. والله يا عنده milk، عنده اشياء، عنده coal. مع ال ghast انت؟ Yep، قاعد اسمع ghast. يا من وين ال coal؟ راح مسكين. لا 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 لا، cobble. وشرمي شرمي شرمي، هذا ما تشابك، خلاص شيل. ارم sticks، leather، ارم هذه، wow. شوف مسكين اوه، وش قاعد اوه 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 اوه. والله ما هذه ruin يا مستر. وش ruin؟ ruin اللي لقيناها في الخريطة هذه. مع نفسه، خلاص خلينا ناخذ اغراض الحين. نشوف في شيء يستاهل ولا ما في شيء يستاهل. في مويه يعني في زي المويه splash هذه بعد. المفروض تكون نقية صافيه. في ثواني، قاعد يكتب اوه اوه اوه. ما ادري عنه، فلها. مسكين، اثر الصدمه. اوه خرب اوه شكله. اوه. Okay، وشرمي شرمي شرمي، خليني برمي الارز. كذا ما في food، ما في food. ابغى اخذ اللي جوا. والله game سويت game جبار. despawn. قهر، سويت despawn. Okay، خلينا ناخذ باخذ شفت في ال milk شيء أنا. تحتاج معي ترى من ما أدري، ال cane. باخذ ال milk عشان ال disease. معي coal، والله ال coal مرة خرافي. GG GG. GG. خلاص يلا prop مو prop، يلا مع السلامه. يلا مع السلامه.